اهلا اهلا مدام، السلام عليكم، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ اش كتعاودي؟ كلشي مزيان؟ هانيه. شوفوا بعدا، اول حاجة بغيت نقول لكم، شريت هذا الماء زعما باش نعزلو، باش يبان باللي ديالي. ما حملتو ما قبلتو، ما عرفتوش كي داير، مر، عمركم شفتو شي ما انا جاني مر. المهم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هاني؟ كلشي اموركم هي هذيك؟ اش كتعاودوا؟ انا اختي هاد النهار ما لقيت ما يدار، بقيت غير كوزينه، داخله خارجه للكوزينه. الا تفكرت غادي نخلي لكم في التالي ديال هذا الفيديو واحد ال cake au chocolat درتو في Thermomix، واعر وساهل ماهل وعجب الدراري الصغار. كوثر كوثر، المهم بغات تحماق عليه. حاجة اخرى، Thermomix، بما انني هضرت عليه، الا بغيتو تشريو Thermomix البنات، انا conseillère في فرنسا كامله، ولا كتعرفوا شي حد في la famille ديالكم باغي يشري Thermomix، صيفطوها لختكم سنة، راه كتشومي هاد الشهر، y a pas grand-chose. صافي، يلا تهلاو لي في اختكم سنة وساندوني، ساندوني في وجه العديان، ساندوني. شنو اخر بغيت نقول لكم؟ المهم، كيتباع ب 1399 اورو، تقدروا تشروه يا اما comptant يا اما sur 3 fois. شوفوا، واعرة ديال كل نهار، كيعاون، franchement كيعاون. انا شخصيا هاد الايامات كنطيب غير فيه. البوطه ديالي نقيه، ديك الجهة نقيه، ما كنحملش نمسح ديك البوطه. هاد الايامات درت فيه قبيلة طاجين ديال الدجاج، الزيتون والدجاج، زدت عليه الفريت من بعد، درت فيه كما قلت لكم هاد الكيك، كندير فيه كلشي الحاصل هاد الايامات باش ما نصدعش راسي، كندير فيه حتى الحرشه، اي حاجه، Thermomix في الدمه. انا في الخدمة كيقولوا لي زعما انت ما كتعرفيش الناس، كيشريو عليك زعما غير من الانترنت. كنقول لهم لا، راه ماشي هكا. كنقول لهم الناس اللي كيشريو عليا من الانترنت، يعني انا ما كنعرفهمش، بحال دابا نتوما ما كنعرفكمش، ولكن الا شي وحده تواصلت معايا باش نشري لها، باش تشري عندي Thermomix، كنولي نعرفها. كنقول لهم لا، راه les abonnés ديالي كيحسبوني بحال كيعرفوني، بالعكس كيتيقوا فيا كيحسبوني حيت كيشوفوني هادي سنين. قلت لها كيحسبوني بحال شي واحد من la famille، ماشي زعما شي وحده ما كيعرفوهاش. ولا 99% هكا كيوقع لي معاهم. قليل شي وحده مثلا كتكون صيفطت لي خالتها ولا بنت خوتها ولا ما كتكونش كتعرفني هي بصفة مباشره، عاد من بعد كتعرفني. mais la plupart كنقول لهم لا، كنقول لهم حنا ما عندناش هذا الاحساس مع بعضياتنا، يعني كنحس من اللي كتقولي السلام عليكم حتى خصوصا اللي كنشد معاهم الهضره، حيت كاين اللي غير كتجي دغيا دغيا كتسول وكتمشي. فهمتوا البنات؟ soit كتشري soit ما كتشريش. mais كاين اللي كتشدي معاه الهضره، les audios، تسولك على شي حاجة من بعد وهكذا. الحاصل، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ والحمد لله، الحمد لله. غنشارك معكم واحد الحاجة البنات. هاد يومين كنفكر في واحد الموضوع، ما عرفتش كتجيني ديك الحاله. المهم، مرة مرة كنبقى نفكر في شي حاجه. كنت كنقول شنو هو الفشل وشنو هو النجاح؟ يعني الا جينا نقيسو مقاييس النجاح والفشل، شنو هما؟ فكان وقع لي المهم واحد المشكل مع ولدي في ال collège، بعيد على ال collège، واحد المشكل بعدا باش نقولها لكم ما عندوش علاقة بال collège. وصل لل collège، صافي وقع واحد المشكل. من جيت نهضر مع ولدي لقيتو كاع ما مسوقش، يعني هو داير مشكل غير مباشر، ماشي شي حاجة كبيرة ولكن ولات كبيره. فالمهم، بقيت كنشوف، بقيت كنقول شنو هو النجاح؟ والله القسم بحال هكا. فالخلاصه، باش نعرف شنو هو النجاح البنات، راه النجاح ديالكم ديال دابا كيبدا من شحال هادي، كيبدا من شحال هادي. ما عندوش علاقة بالتربية ديالكم لولادكم، لان de toute façon واخا تعاود بكم الحياة راه finalement غادي تربيو بنفس الطريقه. حنا دابا في اوروبا، انت كتربيهم على واحد النوع ديال الحريه، واحد النوع ديال بحال دابا حنا نقولوا يعني يكون شخصيته قويه، يدافع على راسو، وفي المدرسة كذلك كيعلموهم شي حوايج، فداك الشيء كيتلاقى، فهمتوا؟ mais كتبقى التربية ديالنا بحال دابا ديال هادي عيب، هادي حشومه، هادي ما نديروهاش، كتبقى هذيك مشتركة ما بيناتنا كاملين. يعني اكيد حتى واحد فينا ما كره ان ولادو يمشوا على الصراط المستقيم. فالمهم، فبقيت كنتسائل، كنقول دابا واش ال défaut مني انا ولا من المجتمع ولا من المدرسة ولا من الناس ولا منين؟ يعني كاين شي خلل في شي بلاصه، فينا هي الله اعلم، فينا هي الله اعلم. ابخي شنو قلت؟ قلت انا رخفي على راسك، تلقيها تسرح، بحال الفيديو اللي داز. قلت نلقاها تسرح، اش غيوقع كاع؟ اش غيوقع كاع؟ وشنو ما بغى يوقع، وشنو ما بغى يوقع، ما غاديش تقدري ترجعيه، ما غاديش تقدري ترجعيه. فالمهم، كما قلت لكم، بقيت كنقول زعما واش دابا الا نجحنا، شنو هو النجاح؟ واش يكون عندنا خدمة زوينة وعندنا الفلوس، ولا ننجحوا هي نقدروا نديروا الدار والطوموبيل ونمشيو نتساراو؟ واش ننجحوا هي ولادنا ينجحوا؟ واش النجاح ديالنا مقيوس بنجاح ولادنا مثلا في المدارس؟ مثلا ولد كيدير باك بشي معدل كبير ويمشي مثلا يدير شي école كبير، واش هذا نجاح؟ واش هذا هو معنى انك انت نجحتي؟ فلقيت هذاك الشيء نسبي، كل واحد كيفاش كيقيس النجاح ديالو. خصوصا تلاقيت مع واحد السيدة الراجل ديالها ingénieur وعنده واحد ال poste واعر، وبقينا كنهضروا انا وياها بحال هكا، وتشكات لي من الولد ديالها، قالت لي ما بغاش يقرا. فهمتي؟ بحال تلاقاي مع شي واحد فشي شكل يقول لك خطره واحدة ولدو ما بغاش يقرا وامو وباه، يعني بحال غنقول لكم باه مهندس ومو مهندسه مثلا وعندهم bac plus 7 والولد ما عندوش حتى الباك. فهمتوا؟ كتجيكم شوية غريبه، تجيكم شويه، ولا كاين، لا ماشي غريبه، في العصر ديالنا لا، كاينين les parents اللي قارين اكثر من ولادهم. كاينه، كانت واحد la période الاولاد لا، بحال دابا في la période ديالنا. المهم ما نهضرش على راسي لان انا بابا عنده la licence في علم النفس لانه كان استاذ الفلسفه، ولكن عادة لا، كتلقاي مثلا غنقولوا حنا مثلا معلم ولادو عندهم مثلا عنده ولدو طبيب، عنده ولدو استاذ، عنده، فهمتوا؟ ولا كتلقاوه، غير عطيتكم مثال، ولا تلقاوه استاذ وطلع عنده ولدو استاذ جامعي. فهمتوا؟ كان هكا، كانت هذا هو المجتمع. ارانا المجتمع اللي راحنا عايشين فيه دابا ماشي la même chose. وماشي غير هاد السيده، انا استغربت في هاد السيدة c'est vrai، ولكن ماشي غير هاد السيده، تلاقيت ناس اخرين، تلاقيت الوالدين ديالهم كان عندهم مثلا الباك، مشاو la fac قراو، كل واحد شنو دار في الشعبه، ولادهم دابا ما كيقراوش، يعني بال brevet. والله الله يا محمد رسول الله، عندي صاحبتي عندها la licence في l'économie، ولدها ب66 كشفه باش راه كيقرا، كيتسنى غير وقتاش يدير 16 عام باش، فهمتوا؟ مجتمع تقلب. فقلت لا، قلت علاش غادي نقيس انا النجاح ديالي بالنجاح ديال ولادي؟ يقدر انا نكون مرا ناجحة في حياتي اكثر من ولادي. اكيد انا باغية ولادي يكونوا احسن مني، ولكن يقدروا ما يكونوش احسن مني، نقدر انا نكون احسن منهم. بقيت المهم كنشوف شنو هي مقاييس النجاح، شنو هي انني نجحت وشنو هي انني فشلت. فلقيت الخلاصة بان داكشي نسبي، كل واحد فينا شنو هي المقاييس ديالو ديال النجاح. كل واحد فينا كنعرف عاوتاني نساء كتقول لي شوفي يا سناء، انا كنتسنى غير نوصل ولادي ينجحوا يديو الباك ديالهم يخدموا. كنقول لها غتكوني رشيتي، ما يجيو ولاد كيديروا هادشي اللي انت كتحكي لي عليه غيكوني رشيتي. واين انت؟ رسالتك في الحياة راه ماشي غير هادي. رسالتك في الحياة اصلا بعدا تعطيهم البذرة الحسنه. اول حاجة بعدا ربي ما غيتحاسبش معنا واش عندهم الباك ولا la licence، واش طبيب ولا مهندس، mais غادي يتحاسب معنا واش ولدك مدمن وفوقاش ادمن، واش ادمن من كان قل من 18 عام وتحت المسؤولية ديالك ولا تكبر، واش ولدك يعني داك. المهم راكم عارفين السنين اللي كنكونوا حنا مسؤولين على ولادنا فيها شرعا غنتحاسبوا عليها، السنين اللي مور الشرع ما غنتحاسبوش فيها، هما اللي غيتحاسبوا على راسهم. ما يحاسبنيش الله الا ولدي عنده 25 عام ودار شي مصيبه، الله يحفظ مع الله يستر، زعما كنعطي مثال، mais غيحاسبني الله قبل. اما المجتمع غيحاسبك ديما، المجتمع غيحاسبك دائما، والقانون حتى هو غادي يحاسبك. القانون شوية بحال الشرع، غادي يحاسبك الا كان mineur، يحاسبك واحد المحاسبة من واحد النوع، كنهضر على الدول الاوروبيه، ولا ما كانش mineur صافي ما كيديوهاش فيك. Sachant que dernièrement بزاف فرنسا ولاو كيحكموا على اسر باش تخرج من les HLM غير حيت ولادهم داروا شي مشكله، soit كيلقاوهم يبيعوا les drogues في الاحياء، soit كيهرسوا الطوموبيلات، soit كيديروا الشغب. شنو كتجي داك les HLM مثلا شي هما كارين عليها، كتجي كتشكي بديك مثلا الا ولدك تحكم، كتجي هي كترفع عليك دعوه بالاخلاء. علاش؟ لان كيخافوا داك الولد اللي غيجلس شهر ولا شهرين ولا 3 شهور ولا ما عرف شحال في الحبس يخرج يعاود نفس المشاكل. وبطبيعة الحال هما هادشي كامل كيديروه باش زعما يعطيو واحد الاحساس بالامان للجيران، لان الجيران الا ساقوا الخبر ما كيعجبهمش الحال. وهكذا كيكونوا هادشي اكثرية كتلاحظوه في les cités وفي المدن الكبار. ف c'est vrai الافعال دولادنا كيأثروا علينا، ولكن الله غالب، الله غالب. Après انا ديما كنقول الواحد يشوف القدام ويشوف en face ليه. المهم شي في التالي تكالميت، فهمتوا؟ بقيت كنقول واش دابا انا فاشلة ولا ناجحه؟ واش انا مثلا زوجه فاشلة ولا ناجحه؟ واش انا ام فاشلة ولا ناجحه؟ واش انا امراة فاشلة ولا ناجحه؟ واش انا يعني هكا كسناء ك youtubeur مثلا واش فاشلة ولا ناجحه؟ واش ك conseillère Thermomix فاشلة ولا ناجحه؟ لقيت كل شيء نسبي. كاين الشهور اللي كتكوني ناجحه، وكاين النهار اللي كتكوني ناجحه، وكاين النهار اللي كتكوني فاشله، وغد ليه تقدري تكوني فاشله. يعني غاديين هكا، قليل اللي غادي هكا ولا غادي غير هكا ما كينزلش كاع، قليل، ما كاينش. فقررت انني ما نسولش راسي هذا السؤال ديال واش انا فاشلة ولا ناجحه. داكشي اللي قدرني عليه الله نديرو، واللي ما قدرنيش عليه الله غالب، ما عندي ما ندير. قررت انني نتقبل اي حاجة توقع. قررت انني نبقى نوجد راسي هكا، نوجد راسي انني اي حاجة سمعتها ولا اي حاجة وقعت ناخذها بسلاسة وببرود حتى انا، لان كشي مرات كتلقاي الشريك ديالك مثلا الحياه، انت كتشكي له، كتقولي له كذا وكذا وكذا، وكتوعيه وكتوري له المخاطر ديال ديك الحاجه، هو ما مسوقش. شحال كتبالغي، شحال فيك فهامات، انت ما شتيش الناس شنو واقع لهم. انا مالي ومال الناس؟ انا كنهضر على راسي. فهذا هو، انا بغيت نشارك معكم هاد الشيء هذا اللي وقع لي هاد يومين، باش نقول لكم الا كتسولوا راسكم واش نتوما فاشلين ولا ناجحين، بلا ما تسولي راسك هذا السؤال، لانه vraiment نسبي. تقدري نهار تكوني ناجحة ونهار تكوني فاشله، ويقدر مازال ما نجحتيش في شي حاجه، ويقدر عاد غادي تنجحي، ويقدر ويقدر ويقدر. واحد السؤال فلسفي الصراحه، هذا السؤال هذا فلسفي جدا. هادشي اللي كاين البنات، تهلاو لي فراسكم كما العاده، ديروا les j'aime، كتبوا لي التعاليق، وإلا بغيتو Thermomix غنخلي لكم النمرة لتحت. وما تنساونيش الا شي واحد كتعرفوه باغي يشري تنصحوه بيا زعما. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. لا لا، ضروري تجربي هذه. هذه هي من داك اللي كيقول لك اللي كلاها يموت واللي ما كلاهاش يموت، هي هذه. المقادير ديالها سهلة مهله، وعلى العموم كاينه في ال Thermomix. غنقول لكم مقادير بالنسبة للبنات الاخرين. كديري يا لاله normalement، المهم انا درت 220 غرام ديال الشوكولات noir، وما كيقول لك 70 غرام ديريها ديال ال chocolat au lait، انا درت كلشي noir. ذوبناها، كتزيدوا عليها الزبده، كتذوبوها هي والزبده، كتزيدوا 100 غرام ديال السكر، وكتزيدوا 50 غرام ديال الفرينة وربعه البيضات، وكتخلطوها. صافي، كديروها في les ramequins اللي كيدخلوا الفران، اللي كيقدروا زعما يستحملون الحراره. كديروا 700 غرام ديال الماء في ال Thermomix. البغومه كطيبوها 35 دقيقه. مي كطيب automatiquement، tout de suite كتحيدوها من فوق الفاغوما، يعني من فوق ال bol، وكتخليوها 10 دقائق عاد وكديروا هذا الشيء هذا، وديروه tout de suite عاوتاني باش صافي يجيكم ساهل باش انكم تحيدوها. كتجي ساهله ماهله، كتجي بنينه، ساهله في المصايبه وساهله في الماكله، كتاكلوا عليها ما كتعقلوش. احسن حاجة ترافقوها بها هي واحد la glace ديال la vanille. انا ما كانش عندي، درت un coulis de fraises وزوقتها شوية ديال اللوز كان عندي، وصافي ونبينا عليه السلام. اللي بغى ياكلها nature، راكم عارفين انا ما كناكلش حاجة nature، خصني نزيد عليها، هي زوينة ونزيد عليها. sinon ولادي كلاوها nature، ما راجلي، ما الا انا وكوثر اللي كليناها مع le coulis de fraises و اللوز. sinon مع la glace غتجي واعرة حيت كتكون دافيه.